Nah man، هاد اللي عم يصير مقلب. انا ما بقتنع بغير هيك ابدا ابدا ابدا، انا ما بقتنع غير هيك. انا حكيت انه هن عم يعملوا كل هدول الحركات كرمال ترند، وهلا هن نزلوا هدول الشغلات، لاحقا رح يطلعوا يحكوا انه مقلب. اذا ما كان مقلب فانا رح كون كتير حزين، يعني من هلا انا بلشت احس بالحزن، مش لانه انا رح كون خاطئ وهاد مش مقلب، no، لانه couple المفضل، couple المفضل انفصلوا. Okay، no shaming، بس انه يعني خلاص خلاص بكفي. واضح انه هدول الشغلات كلها مشان الترند، واضح. حتى لو فعلا انهم عن جد انفصلوا ما حكوا فورا، نطروا لحتى صار الموضوع كتير ترند وضجه ومدري شو. What the frick، تعبتونا يا زلمه.